السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا دائما بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد مسمن كنديروه في رمضان معمر بالخضره، والا كان هكا شوية ديال الكفتة وهذا ماشي مشكل. انا كندرتو ليهم اليوم بالخضره وواحد شوية ديال اللحم غادي نصيبوا لهم. المهم بداية كنعجن العجينه. عندي هنايا درت 5 الكيسان ديال ال force وكاس ونص ديال العنبه ديال الماء، شوية ديال الملحه، واحد جوج معيلقات ديال الزيت البلديه، وعجنتو هكا. عجنتو وخليتو، عجنتو دلكتو مزيان وخليتو كيرتاح واحد تقريبا واحد ساعتين هكاك على ما قديت الشغال الاخرين وعلى ما وجدت الحشوه. وجبدتو دابا درتو هكا كريصات، درتو كريصات هكا وخليتو كيرتاح. كنقرصو بحال ما هكايا، كنطلقو بحال ما هكا، كندير ليه الزبده، كندهنو بشوية ديال الزبده، صافي. وغادي نطويه الطويه العادي ديال المسمن. كندير ليها الطوية هذه باش يجيني مورق مزيان، صافي. وكنحطو هنايا. بالنسبة للحشوه عندي هنايا درت فيها خيزو هكا حكيتو رقيق وصوطيتو في شوية ديال الزيت والملحه، هو البصله والفلفله قطعتهم هما رقيقين، الفلفله عادية، الفلفله اللي موجودة ها هي الفلفله الخضراء، وشوية ديال القرعة courgette، ودرت معاهم شوية ديال الزيتون مقطع، شوية د الحار، شوية البزار، شوية التحميره، شوية الخرقوم، صافي، وقطيرات ديال الزيت البلدية. وقطعت واحد الطريفات ديال اللحم كانوا عندي، اللحم طايب هكاك قطعتو درتو. نتوما ممكن تعوضوه بال هكا، راه حتى هي صحية وكتجي زوينة ورائعة بزاف بزاف. طريفات ديال اللحم قد هكا قطعتهم ودرتهم قد هكا، ها نتوما شفتوا، درتهم غير مرصوات صغيورين حيت déjà كان طايب، صافي. وغادي نحطهم هنايا، غادي نخليه وغادي نورق المسمن كيف ما شفتوا. مسمن كله ورقته هكا، مسمنات ورقتهم هكا، ونتلاقاو ان شاء الله مني نبدا نعمر فيهم بالحشوه. صافي البنات، مني كملت هذوك المسمنات كلشي ربعتهم، كناخذ بالوحدة بالوحدة. كنبدا بالاولى كنحطها هكا، كنقرصها بهذا الشكل هذا، كنديرها هكا مستطيله، كيجي مورق وزوين بزاف، صافي. كناخذ واحد شوية ديال الحشوه كنحطها في هاد على الحافة هنايا في الجنب، صافي. وكنبرم عليها بهذا الشكل هذا، كنلوي على داك المسمن هكا العجينة، كنديرها بهذا الشكل هذا، وغادي نحطها في الطاوه. تنكمل الكمية كاملة ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. صافي البنات، مني كملت هذوك المسمنات ديالي كاملين، انا دهنتهم شوية هنايا بالزيت، دهنتهم غير بالزيت. بغيتو ديروا لهم الزبدة ماشي مشكل، انا فضلت ندير لهم غير الزيت. نفلحوهم شوية هكا غير شوية، المهم غادي نديروه بحال ما هكا. غادي ندخلوه للفران، فران سخون، غادي نحطوه الفوق حتى يطيب، نحس به طاب، وندخلوه نرجعوه لتحت يشد اللون، ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله منين نخرجوا من الفران. المسمن ديالنا ها هو راه وجد، هانتوما شفتوا كيفاش كيجي زوين ورائع بزاف، كيجي مقرمش، كيجي بهذا الشكل هذا. غادي نشوفوا هادي كيجي رطب وزوين بزاف، هانتوما شفتوا كيفاش كيجي. كيجي مقرمش. هانتوما غنخليه شوية يبرد ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله في طبق التقديم. هانتوما البنات، كيجي في هذا الشكل هذا، كيجي مقرمش وزوين بزاف بهذيك الحشوه اللي درت فيه. هانتوما شفتوا كيفاش كيجي طيب من التحت ومن الفوق، كيجي رائع بزاف ومقرمش زوين. نتمنى انكم تجربوه بنال الاعجاب ديالكم، وكنعتذر مرة اخرى لان الفيديو ما تسجلش من الاول. المهم العجينة راها ساهله كيف ما قلت لكم، غير عجنتها بحال العجينة ديال المسمن، 5 د الكيسان ديال ال force، درت معاهم كاس ونص ديال الماء باش عجنتهم، واحد 2 معالق ديال الزيت العود وشوية ديال الملحة. صافي هادشي اللي درت في العجينة. عجنتها وخليتها ترتاح مده ديال ساعتين، دلكتها مزيان خليتها ترتاح مده ديال ساعتين وورقتها. راك شفتوا شاركت معكم الطريقة ديال التوريق كيفاش. نتمنى انكم تجربوهم ان شاء الله. بالنسبة للحشوه كيف ما قلت لكم، هذاك اللحم ممكن تعوضوه بالدجاج، ممكن تعوضوه بالكفته، la dinde، ولا تخليو غير هكاك غير خضيره، كتجي زوينة وبنينه هكاك. هادو كنوجدوهم ان شاء الله في الفطور ديال رمضان، كيتحضروا بسرعة وكيجيو زوينين بهاد الطريقة هذه، كيجيو فنين رائعين. ها نتوما سمعوا، انا بغيتكم تسمعوا القرمشه ديال المسمنه، كيجيو مورقين بزاف بزاف. نتمنى انكم تجربوهم، ونتمنى ان الطبق ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وبالصحه والراحة، والى اللقاء ان شاء الله في الفيديو المقبل بحول الله تعالى. بالسلامة عليكم.